متابعين، اليوم حسوي عصير تفاح ورمان وهذا جهاز fresh fresh. wow، ابدعت، oh my god. هاي متابعيني، حنجرب فطاير بالدجاج وبالجبن، وهذا العصير وهذا كاتشب وهذا الماي. يلا نبلش نجرب وانطي رأيي. ومتابعيني، اذا تريدون هيك محتوى مال تحديات، يعني مال اكل، كتبوا لي بالتعليقات، واريد دعم من عندكم وتفاعل، واشتركوا بالقناة، واحبكم. يلا حنبلش، بسم الله. Crispy. هاي بدها متابعين، حنجرب الدجاج. الدجاج طعمها رهيب، جنها كباب، wow. الفلافل حجرب العصير حلو.